السلام عليكم الاخوات، كدايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنشارك معكم واحد الصوبه ديال الخضرة اللي كلشي كيعرفها. كنحتاجوا ليها واحد القريعه، واحد جوج قريعات صغار خضرين، واحد الخيزوه وشوية ديال القرعة حمراء وبصيله. الا ما كاينش عندك البورو ديري غير بصيله صغيرة، واحد البطاطا ومطيشه، واحد جوج فرماجات وشوية د البزار وشوية د الملحة وشوية ديال الزعتر وواحد شوية د الكفتة. انا نسيت ما حطيتهاش هنايا، غادي نديرها ان شاء الله ملي كتكون كطيب. صافي كنشدو واحد الكاسرونه ولا كاميله، كنديرو فيها كلشي كما كتشوفوا، كنديروا هذوك الخضار كاملين، الخضرة كاملة كما قلت لكم. درت هنايا القرعة، درت القرعة الحمراء، القرعة الخضراء، البطاطا، المهم على حساب كل واحد. انا درت هنا غير كمية صغيرة. زدت المطيشه، زدت عاوتاني الخيزو، غنزيد هذيك البصيله وديك الربيطه ديال القزبور. هذه راه دايرها انا نايضه عندي غير في واحد الحبق، في السرجم ديال الكوزينة، قطعت منه شوية صافي ودرتو هكاك. وصراحة طحنتو معاهم ماشي حيدتو، عطا واحد المذاق زوين. صافي غادي ندير ديك شوية ديال الملحة، شوية ديال الزعتر، وشوية ديال البزار، المهم على حساب الذوق ديال كل سيده. صافي كنزيدوا الماء الكافي باش غادي طيب ديك الخضرة كاملة، وما نساوش واحد شوية ديال الزيت البلدية، انا غادي نديرها حتى انا في الاخر. صافي ونردوها طيب، كنردوها طيب على واحد العافية تكون مهيله تتاخذ حقها في الطياب. صافي من بعد كنحيدوها كما شفتوا هنا، انا زدت شوية ديال الزيت البلدية وغنردها طيب. المهم انا درت كمية قليله، وانتم كل واحد يدير الكمية علاش قد اللي غتقدو في الدار. كي قلت لكم ها الكفتة انا زدتها منين رديتها فوق البوطه. صافي وكنخليوها طيب، كتاخذ حقها في الطياب. صافي كنحيدوها نخليوها تبرد وكنديروها في الكاس ديال مولينيكس. المهم انا ما عنديش داك ال mixeur، درتها في مولينيكس. صافي وكنطحنوها مزيان وكنرجعوها تجيب واحد الغليه شوية. نسيت ما نقول لكم راه دوك جوج فرماجات راه درتهم ملي كانت تطحن. صافي وزدت واحد شوية ديال الملحة، لقيت المذاق ناقص شوية ديال الملحة، زدت الملحة. صافي وكتكون هنا كتكون واجدة وتتقدم بالصحة والراحة. واللي وصل حتى لهنا ما ينساناش في واحد commentaire يكون زوين وفي واحد j'aime، واللي قديم رد لدارو واللي جديد مرحبا به كما كنقول ديما. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.